ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله ومراقبته، فهي منبع الفضائل ومجمع الشمائل وأمنع المعاقل. من تمسك بأسبابها نجا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. معاشر المؤمنين والمؤمنات، إن شهركم الكريم قد تقلصت بسط ظلاله ودق حاجب هلاله واحمرت شمس أصيله وآذنت ساعة رحيله، ولكن رياض الخيرات فيه لا تزال زاهرة، وموارد الرحمات ثرة زاخرة. ومن استأنف الفضائل حرص على تتميمها، وقد قال نبيكم صلوات الله وسلامه عليه: إنما الأعمال بخواتيمها. إن بلوغ أواخر هذا الشهر الكريم وإدراك خواتمه من سوابغ الآلاء وجلائل النعماء، كما أشار لذلك ربنا في محكم تنزيله بقوله: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. فحقيق بمن أدرك هذه الساعات الشريفات والليالي المباركات أن يكثر اللهج بشكر الله على نعمة الهداية للإسلام وعلى منة حسن التمام. فكم من مؤمل إدراك شهر رمضان لم ينل منيته، وكم من مستقبل له لم يكمل عدته. إنها الآمال التي تحول دونها الآجال. وقد امتن الله عليكم ببلوغ أواخر ساعاته والتعرض لما يفيض الله فيها من رحماته وبركاته، فانعموا بما بقي من لحظات شهركم في السباق في ميدان الطاعات، واغنموا تلك الساعات في المسارعة إلى أنواع القربات. فإن العبرة في الفضائل بكمال النهايات لا بنقص البدايات. أمة الإسلام، إن هذا الإسلام دين رباني حكيم وتشريع متوازن عظيم، شرعت فيه العبادات والطاعات تهذيبا للمؤمن وإصلاحا، وقصدا إلى تزكية النفس وتقويمها، كما قال سبحانه في معرض آيات الصيام: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وإن من مقاصد تلكم التشريعات الربانية في العبادات تحقيق معنى العبودية الخالصة للخالق سبحانه، امتثالا لأمر الله وانقيادا وحبا واتباعا. فلا يعجب المؤمن بعمله ولا يعول عليه ولا
ويستصغره ويستقله شهودا لحق الله عليه، وملاحظة لعيب نفسه ورؤية لضعفه ونقصان عمله. ولذلك المعنى العظيم شرع الاستغفار خاتما للأعمال الصالحة وطابعا عليها، فإن الفضل لله جل شأنه على العبد المؤمن ممتد من حين توفيقه للعمل الصالح وإعانته عليه إلى كمال المنة عليه بقبوله منه. ولذلك فإن عائشة رضي الله عنها حين قالت: يا نبي الله، أرأيت إن وافقت ليلة القدر ما أقول؟ قال لها النبي صلى الله عليه وسلم: تقولين: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. فإن المؤمن يجتهد في شهر رمضان بأنواع الطاعات وأصناف القربات حتى إذا وافى أواخره متحريا ليلة القدر يسأل الله العفو كالمسيء المقصر. فأكثروا عباد الله، فأكثروا مع اللهج بشكر الله والثناء عليه على نعمة بلوغ أواخر هذا الشهر من استغفاره وسؤاله العفو، واستحضروا معاني توفيق الله لكم ومنته عليكم وتقصيركم في حقه وتفريطكم في جنبه، تحقيقا لمعنى حقيقة العبودية التي تجمع بين كمال الحب لربكم وكمال الانكسار له. بارك الله لي ولكم فيما بقي من شهر رمضان وبلغنا منازل الإحسان. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان عفوا غفورا. الحمد لله الذي حمده من عطائه وشكره على آلائه من آلائه. أحمده حمد عارف بحق نعمائه، معترف بالعجز عن إحصاء حمده وثنائه، حمد مفتقر إليه مستغن به في كل آنائه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الكامل في ألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته وأسمائه، الكامل في ألوهيته وربوبيته وصفاته وأسمائه. وأتم صلاته وأزكى سلامه على صفوة خلقه وسيد رسله وخاتم أنبيائه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه مصابيح الهدى ونجوم سمائه، وعلى أتباعهم بإحسان ما جاد غمام بمائه وقطر بانهمائه. أما بعد، معاشر المؤمنين والمؤمنات، فإن من معالم كمال دين الإسلام ومظاهر إنسانيته ورحمته أن شرع زكاة الفطر في خواتيم هذا الشهر الكريم، ترسيخا للمعاني الإنسانية وتوثيقا لعرى الأخوة الإيمانية تكاملا وتكافلا وتراحما وتواصلا. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات، ومقدارها صاع من طعام عن كل مسلم من غالب قوت كل بلد، ووقت وجوب إخراجها من غروب شمس آخر يوم من رمضان، ويجوز تقديمها قبل ذلك بيوم أو يومين. فسارعوا بذلك طيبة بها نفوسكم، منشرحة بها صدوركم، عبودية لربكم وسدا لحاجة إخوانكم قبل عيدكم. وتهيئوا لعيد فطركم المجيد شاكرين لله حسن التمام والهداية للإسلام،
وانعموا بما أهل الله عليكم في هذه البلاد المباركة من سحائب الرحمات، وأهال من كثائب البركات، وأسبل من ذوائب الخيرات، أمنا وإيمانا واجتماعا ورخاء. تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام وبلغنا حسن التمام، وأعاد علينا وعليكم وعلى أمة الإسلام هذا الشهر الكريم بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. معشر المؤمنين والمؤمنات، إن هذا اليوم العظيم تندب فيه كثرة الصلاة والسلام على خير الخلق وصفوة الأنام صلوات الله وسلامه عليه. يقول صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة، فأكثروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين وإمام المرسلين وخاتم النبيين ورحمتك للعالمين سيدنا ونبينا محمد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين والسادة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيما بقي من هذا الشهر الكريم، ومن علينا بقبول صيامه وقيامه، وتجاوز عنا ما كان من تقصير وزلل في ساعات لياليه وأيامه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك أن تحفظ هذا البلد بحفظك من كيد الكائدين ومكر الماكرين. اللهم احفظ محضن الحرمين ومهوى أفئدة المسلمين ومأرز الإيمان. اللهم احفظ ولاة أمره وعلماءه، اللهم احفظ ولاة أمره وعلماءه وحرماته ومقدساته وعقيدته وأمنه وإيمانه ورخاءه وحدوده وجنوده. اللهم واجز عن القائمين، اللهم واجز القائمين في خدمة الحرمين الشريفين خير ما جزيت أحدا من خلقك، وعلى رأسهم خادم الحرمين الشريفين وولي عهده بفضلك ومنك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم وارفع البأساء والضراء عن المستضعفين والمتضررين. اللهم إنا نسألك أن تلطف بإخواننا في فلسطين. اللهم اكتب نصرهم واجبر كسرهم. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، نسألك أن تفرج عنهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. عباد الله، استديموا فضل ربكم بشكره، واحفظوا نعمته باتباع أمره، والهجوا بدعائه وذكره. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.